السلوك فلوني قبايل فاغ كان تساعدي ميساجيو اي كاتيجوري نكرك بدانا هكا ميكي غادي يروح على السطاد بري يقيم سفلو كرسي دي صاصي سفلا كرسي نظام سفلا اي غرف فاشو زعما تولا تصاصد شي كي قجارني كدير روحي كاشي مسكين يرسد اللبسه تاع بركات نعطي الشبحات هذا روح هذا يقيم دينا ذي مسخاك اي غار وشو شي مريض نونك كتشوشو المدن ماشي حاشا السطاد كينيا ماشي صحاب تيزي وزوكان اكوك l'Algérie اكو les supporters تاع l'Algérie علاش تجيو للسطاد تقعدوا هكذا les supporters تاع المولوديه كاين même les supporters تاع JS كيقعدوا هكذا يديروا رجليهم في الكرسي فوق الكرسي ومن بعد يجي واحد يقعد يتوسخ علاه اي غاره فاش وغا تحمي ما تزمي دار نوش في الكرسي الشيء كيسوح او كتورزين تي كرسي message كي كرا les supporters كان نتوايي sur les réseaux sociaux خدم لك شوية تمام المثل.